ودلوقتي جه الميعاد مع كل الولاد والبنات الحلوين ليونس وزيتون في اتوبيس السعاده. واحنا موجودين دلوقتي في بلد حلوه جدا، البلد اسمها ايه؟ الشكلوب. دلوقتي صوتكم بقى واطي، احنا قبل ما نصور صوتكم كان جايب البلد اللي جنبنا، البلد اسمها ايه؟ الشكلوب. الله ينور عليكم. الشخلوب ولا شخلوبه؟ طب انا لو قلت عايز لبلدنا سقفه كبيره جدا، طب لو عايز السقفه بايدينا فوق بقى تبقى عامله ازاي؟ خلاص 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 خلاص، ايديها اتخلعت يا عم خلاص. بصوا بقى، انا معايا صديق ليه قاعد جوه العلبه دي، تمام؟ شايفينه هو قاعد مستخبي كده، اسمه زيتون. مين بيحب الزيتون؟ هتحبوه اكتر بقى لما تقولوا له اطلع يا زيتون. اطلع يا زيتون. صحابي. برافو. لا اديله سقفة عظيمة، سقفة اكبر. شكرا شكرا شكرا. انا عايز اعرف ايه اللي بيضحك في شكلي. هو شكله بيضحك؟ شكله بيضحك؟ ايه ده؟ بص هي بس طولت. هما انا حاسس هما بيقولوا هي. لا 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 لا. انا مبسوط قوي يا يونس ان انا جيت النهارده. ايوه الشخلوبه. البنات الجمال دول يا يونس. بجد يا زيتون، ومعاهم بالونات وشكلهم قمر بصراحه. ايه ده؟ انا عايز بالونه. مين اللي هيديني بالونه؟ ما تديلوش حاجه، ما تديلوش حاجه. اديني بالونه. بياكلها ياخدها ياكلها. ايه ده؟ عارف يا يونس انا النهارده انبسطت قوي. علي صوتك يا زيتون عشان انا مش سامع. ده انا معلي صوتي على الاخر. ما هو صحابنا لو يسكتوا هنسمع كويس. انا النهارده مبسوط على الاخر يا يونس. لذيذه. عارف ليه؟ ليه؟ أصل أنا شفت جزيرة النهاردة، أنا دايماً كنت أقرأ عنها في الكتاب في المدرسة. الجزيرة اسمها إيه؟ الإيه؟ مش عارف. الإيه؟ إيه؟ جزيرة الحلقان؟ الحلقان. جميلة أوي يا يونس. طب أنت تعرف يعني إيه جزيرة أصلاً؟ إيه؟ الجزيرة بتبقى حتة أرض كده حواليها المية من كل حتة. صح؟ صح يا اصحابي؟ حيوه حيوه سقفوله. شكرا يا اصحابي شكرا. طالما انتوا كده لطاف هقول لكم نكته بقى. قول يا سيدي. هقول لهم نكته والنبي يا يونس. انا سقفولك من وقت ما طلعت، يلا. واحد فاجئني جاله صداع موز. مش قادر حموده. طب نكته كمان يلا. ايه ده، هي عجبتهم؟ عجبتنا. مش هي عجبتنا؟ صحيح. قولوا له خلاص يلا. هي دي اللي كانت معاك بس؟ هي دي بس. طيب اللي كانت خلاص معاك. خلاص. يبقى انت مبسوط ان احنا موجودين في الشخلوبه؟ جدا جدا. ايه اللي عجبك هنا بقى في البلد الجميله؟ انا شفت الناس وهم الصيادين وهم بيصطادوا يا يونس. الله. وشفت السمك الجميل اللي بيطلع معاهم. وهنا صحابي كلهم بقى هنا في العيله، هتلاقي بابا صياد واخويا صياد. اسالهم بقى مين هنا بيشتغل هنا. انتوا بتشتغلوا صيادين؟ اه. وبتصطادوا السمك؟ اه. انا بحب السمك المشوي قوي. وانتوا بتحبوا السمك المشوي؟ سيبونا نعزمه على سمك مشوي ولا ايه؟ بص يا زيتون، اعزموك على سمك. بس هم عزموني. انا اتعزمت على سمك مشوي. ده جميل قوي يا يونس. ايه الحلو بقى هنا كمان؟ والحلو كمان يا يونس الجو هنا جميل قوي، وانا اول مره اجي كفر الشيخ واجي الشخلوبه ومبسوط قوي. وانا مبسوط جدا. وكمان يا زيتون صحابي هنا جمال ومؤدبين، وانا عرفت انهم شطار كمان قوي كمان. فعلا؟ وبيذاكروا. انتوا شطار يا اصحابي؟ ونجحتوا كلكم السنه دي؟ وجبتوا درجات عالية؟ زي بالظبط. ايه يا يونس؟ هو قال وبص لي عشان عارف ان هو ما جابش درجات. مش انت عارف يا يونس؟ قولوا له جبت كام؟ قولوا له جبت كام؟ جبت كام؟ جبت بلو. مش هي بالالوان؟
دلوقتي. هو اللون الازرق احسن لون ولا ده تحفه حاجه طول عمرك يا زيتون. عارف ايه يا يونس؟ جيب لك بالونه حاجه. انا بقول لاصحابي اللي بيتفرجوا عليا في التلفزيون، ايوه، يا ريت تيجوا كفر الشيخ وتيجوا الشخلوبه وتتفرجوا على الطبيعه الجميله والصيادين وصيد السمك يا يونس. ماشي يا عم زيتون، وانا كمان. وانتوا عندكم هنا احلى حاجه ايه؟ قولوا لزيتون عندنا ايه اجمل حاجه هنا؟ السمك. السمك. انا يحضرني هنا اغنيه يا يونس. يحضرنا، ماشي قول. في البحر سمكة سمكة بتزق سمكة سمكة عالشط واقف واقف صياد بشبكة. غنوا معايا يلا تاني. في البحر سمكة. ما بيقولوش سمكة ليه؟ والله بيقولوا، بس انت اللي ودانك عايزة. في البحر سمكة سمكة بتزق سمكة عالشط واقف صياد بشبكة شاطرين أوي صحابي صحابي شاطرين أوي أوي. لو عايزين نقول يعني احنا بنحب الشخلوبه جدا، ونقول بنحب الشخلوبه بصوت عالي يا زيتون، قول لي هنقولها ازاي؟ بنحب الشخلوبه. قولوا بقى. برافو. تاني وانا كمان اني مبسوط ان انا جيت وشفتكم النهارده يا اصحابي، واشوفكم ان شاء الله على خير. مع السلامه يا اصحابي. صحابي خلوني يقول لنا اتوبيس السعاده يا زيتون. ايوه صحيح. انتوا عارفين البرنامج بتاعنا ده اسمه برنامج ايه؟ مكتوب ايه؟ اتوبيس السعاده. هنقولها كلنا مع بعض بصوت عالي. واحد. طب عدلهم يا زيتون، عدلهم. واحد اتنين تلاته. اتوبيس السعاده. شكرا يا زيتون. شكرا يا يونس. شكرا يا اصحابي. مع السلامه.